هل فكرت يوماً كيف يمكن لدولة واحدة أن تقلب موازين الجغرافيا لصالحها؟ كيف تتحول التضاريس الصعبة والجبال والمسافات الطويلة إلى شبكة مترابطة من الطرق السريعة والقطارات فائقة السرعة والموانئ العملاقة التي تنافس أكبر المراكز اللوجستية في العالم؟ الأمر لا يتعلق بالبنية التحتية فقط، بل بقصة طموح ورؤية بعيدة المدى وسباق صامت على المكانة الإقليمية. قصة بلد استطاع خلال سنوات قليلة أن يفرض نفسه كلاعب اقتصادي ورياضي، وفي الوقت نفسه يثير موجة من الجدل والغيرة وحتى الحسد لدى بعض جيرانه. نحن هنا نتحدث عن المغرب، بلد يعيش منذ سنوات تحولا تنمويا غير مسبوق، تقوده مشاريع عملاقة تمتد آثارها إلى أفق 2030 وما بعده. هذا التحول لم يمر بهدوء، بل رافقه ردود فعل متباينة، خاصة بعد النجاح الكبير في تنظيم كأس إفريقيا 2025 الذي كشف أن التنافس لم يعد رياضيا فقط، بل أصبح سياسيا واقتصاديا وإعلاميا. لكن لفهم الصورة كاملة علينا أن نبدأ من الأساس: النقل والبنية التحتية. في سنة 2018 دشن المغرب مشروعاً غير قواعد اللعبة في القارة الإفريقية: قطار البراق، أول قطار فائق السرعة في إفريقيا بسرعة تصل إلى 320 كيلومتراً في الساعة، يربط بين طنجة والدار البيضاء، ويقلص زمن الرحلة من 5 ساعات إلى حوالي ساعتين فقط، على خط يمتد لأكثر من 350 كيلومتراً، وبكلفة قاربت مليار يورو. لكن البراق لم يكن مشروعاً معزولاً، بل اللبنة الأولى في مخطط وطني طموح يهدف إلى توسيع شبكة السكك الحديدية فائقة السرعة إلى 1500 كيلومتر بحلول 2030. الهدف هو ربط 43 مدينة بدل 23، وربط 12 ميناء و10 مطارات، ليشمل هذا النظام حوالي 7% من السكان في مرحلته الحالية، مع توسع مستقبلي أكبر. اليوم تتقدم الأشغال لتمديد الخط نحو مراكش عبر القنيطرة على مسافة تناهز 430 كيلومتراً، وبكلفة تصل إلى 53 مليار درهم. هذا المشروع سيختصر الرحلة بين طنجة ومراكش إلى 2 دقيقة، ويربط الرباط بمطار الدار البيضاء في 35 دقيقة فقط. ولا يقف الطموح عند هذا الحد، فالمملكة تخطط لمد الخط جنوبا نحو أكادير وشرقا نحو فاس ووجدة في إطار استراتيجية 2040 التي تشمل استثمارات إجمالية تقدر ب 375 مليار درهم، بهدف دعم التنمية الاقتصادية والسياحية، خصوصا مع الاستعداد لاستضافة كأس العالم 2030 بشراكة مع إسبانيا والبرتغال. وفي قلب العاصمة الرباط يرتفع رمز آخر لهذا التحول: برج محمد السادس، ناطحة سحاب بارتفاع 250 متراً و55 طابقاً، تعد الأعلى في إفريقيا. مشروع بدأت دراسته سنة 2006 وحصل على الموافقة الملكية في 2008 قبل أن يفتتح بعد سنوات من التحديات التقنية. البرج صمم ليتحمل الزلازل والفيضانات، ويضم مكاتب ومرافق تجارية في الطوابق السفلى، وسكناً فاخراً في الطوابق العليا، مع 40 مصعداً وألواح شمسية تغطي ثلث واجهته وتوفر كامل احتياجاته من الطاقة. هذا الصرح يندرج ضمن رؤية الرباط مدينة الأنوار، التي تشمل مسارح ومتاحف ومرافق ثقافية لتحويل العاصمة إلى مركز حضاري عالمي. ننتقل إلى الدار البيضاء، القلب الاقتصادي للمملكة. هنا يظهر القطب المالي كازابلانكا فاينانس سيتي، أول مركز استثماري أخضر في إفريقيا والمنطقة العربية الأسطى. أطلق سنة 2010 لجذب الاستثمارات الأجنبية، ونجح في استقطاب أكثر من 200 شركة دولية تعمل في أكثر من 50 دولة إفريقية.
هذا القطب عزز مكانة الدار البيضاء كثالث مركز مالي إقليمي ورابع وجهة استثمارية في إفريقيا، وساهم في إنتاج ثلث الصادرات الصناعية الوطنية، مما جعل المدينة محركاً أساسياً للاقتصاد المغربي. وفي أقصى الشمال تبرز مدينة محمد السادس طنجة تيك كنموذج لمدينة صناعية ذكية، مشروع أعلن عنه سنة 2006 باستثمار يفوق مليار دولار، مستفيداً من اتفاقيات التجارة الحرة مع أوروبا والولايات المتحدة. المدينة تمتد على مساحة 2167 هكتاراً، مقسمة إلى منطقة صناعية بمساحة 947 هكتاراً، تركز على صناعة السيارات والطائرات والإلكترونيات، ومنطقة سكنية وترفيهية بمساحة 1220 هكتاراً. المدينة تستوعب أكثر من 200 شركة وتولد استثمارات تفوق 10 مليارات دولار وآلاف فرص العمل، مستفيدة من قوة ميناء طنجة المتوسط، أحد أكبر الموانئ في البحر الأبيض المتوسط. وفي مجال الاستدامة المائية اختار المغرب طريقاً متأقباً. اليوم يتوفر البلد على 17 منصة لتحلية مياه البحر تنتج مئات الملايين من المترات المكعبة سنوياً، مع 4 منصات قيد الإنجاز و13 منصة مبرمجة بحلول 2030. الهدف هو تغطية 60% من الاحتياجات المائية اعتماداً على الطاقات المتجددة. أما في قطاع الموانئ فتتقدم الأشغال في ميناء الداخل الأطلسي بنسبة تقارب 50%، ليصبح منصة متعددة الأنشطة للصيد والصناعة والتجارة مع اقتراب دخوله الخدمة. كما يقترب ميناء الناظور غرب المتوسط من الاكتمال بطاقة استيعابية ضخمة للحاويات والطاقة، مع توقع بدء التشغيل في النصف الثاني من سنة 2026. على مستوى الطرق يسعى المغرب إلى توسيع شبكة الطرق السريعة إلى 1800 كيلومتر بحلول 2030. مشاريع كبرى كالطريق القري الرباط الدار البيضاء وطريق طيطة ملي البرشيد، وتحسين تقاطعات عين حرودة وسيدي معروف باستثمارات تناهز 12.5 مليار درهم، بهدف تسهيل التنقل بين المدن الرئيسية خصوصاً خلال كأس العالم 2030. هذا الحدث العالمي أيضاً يتضمن بناء أكبر ملعب لكرة القدم في العالم بسعة 115 ألف متفرج، على جانب تأهيل ملاعب أخرى باستثمارات إجمالية تتراوح بين 100 و150 مليار دولار. لكن هذا الصعود السريع لم يمر دون ردود فعل. بعض الدول العربية والإفريقية وعلى رأسها الجزائر ومصر والسنغال رأت في هذا التقدم تهديداً لمكانتها الإقليمية. بعد التنظيم الناجح لكأس إفريقيا 2025 في المغرب ورغم الإشهاد الدولي، انفجر الجدل في المباراة النهائية أمام السنغال بسبب قرار تحكيمي مثير في الدقيقة 97 الذي أدى إلى انسحاب مؤقت لمنتخب أسود التيرانجا قبل العودة وتحقيق الفوز في الوقت الإضافي. هذا الحدث فجر موجة من التصريحات الإعلامية والشعبية، حيث اتهم بعض الإعلاميين المغرب بالتلاعب والكواليس، مستندين على خلافات سابقة مع الاتحاد الإفريقي. وعلى مواقع التواصل الاجتماعي عبر مستخدمون من بعض الدول عن فرحتهم بخسارة المغرب رغم الأداء القوي والخسارة في اللحظات الأخيرة، ما كشف عن حالة من الحسد والاحتقان تجاه النموذج المغربي. في النهاية يبقى السؤال مفتوحاً: هل ستقود هذه المشاريع العملاقة إلى تعزيز التعاون والوحدة الإفريقية والعربية، أم أنها ستزيد من حدة التنافس الإقليمي في عالم لا يعترف إلا بالأقوى اقتصادياً وتنموياً؟ المغرب اختار طريقه، وطريقه كما يبدو لا رجعة فيه.